ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في يوم من الايام نزل نيزك ازرق من السماء وانفجر في الجبل في مكان محدش يعرفه. نزل منه سائل ازرق، السائل دوت نزل في الارض واختلط بالميه ومشيت الميه في الانابيب. شرب راجل في منتصف العمر سكران ولابس لبس مبهدل ومن غير ما يعرف حس ان الميه فيها حاجه بس ما اهتمش. بس اللي ما يعرفوش انه من هنا ورايح مش هيرجع بني ادم عادي تاني زي الاول. الراجل دوت حارس امن في شركه وكان بيحب الهزار والتهريج جدا ومراته وبنته سابوه بسبب كده. هو كمان بيحب الاستفاده من اي حاجه، كان بيشرب من القهوه المجانيه اللي في البنك كل يوم، حتى ورق التواليت ما سابوش في حاله. في الليل كان لوحده في الشارع بيسكر، بعض الخمره كان جودتها رديئه والبعض التاني كان عالي الجوده، وفجاه بطنه وجعته وكل الحاجات اللي على الارض بدات تطير وفي قوه غريبه زقت كل الترابيزات والكراسي بعيد عنه وبعدها نام. ولما صاحب المحل جه وشاف ده صحاه بغضب، وفي نفس الوقت صحيت البنت بنت الراجل. الناس دي من فريق الهدم، وعلشان محل الدجاج المقلي هو مكان المخطط ليه جم عشان يخرجوا الناس اللي فيه ويهدموه. بس ازاي البنت هتقدر تقاوم الناس التخان دول؟ وما وهي جايه شافت كده ساقت العربيه بغضب ناحيه الناس دي، بس العربيه اصطدمت بجانب الطريق وجروها من العربيه وضربوها بشده على رصيف في راسها واغمى عليها وراحت المستشفى عشان يتم انقاذها. ولسوء الحظ انقاذها فشل. رجع الراجل للبيت وهو سكران، مسك السيجاره وكان بيدور على الولاعه، هو كسلان يقوم وبيمد ايده عشان يجيبها، بس في ثانيه ايده كانت زي المغناطيس، الولاعه جت مباشره لايده. وبعدها رن التليفون من رقم بنته، قالت له ماما ماتت وانا حسيت انك لازم تبقى عارف. وفي جنازه مراته واجهت ابوها وهي مش طايقاه خالص. بعد كل ده هي لازم تيجي هنا بسبب صله الدم ما بينهم بس. وجه فريق الهدم عشان يعمل مشاكل تاني. البنت راحت لهم والراجل لاحظ اللي بيحصل، بس هو جبان ما قدرش يتقدم لمساعده بنته. مشي كل الناس الفوضويين وقالت له بنته انت مالكش لازمه، لو مش هتاكل امشي من هنا. الاب حس انه عديم الفايده وهو راجع للبيت كان كاره جدا ضعفه وضرب بايده في الهواء. فجاه كل القمامه اللي كانت قدامه بعدت عنه مسافه كبيره، والراجل ده اكتشف ان عنده قوه. وفي الليل رجع للبيت وبدا يختبر قدراته ووجه ايده ناحيه الولاعه تاني، وبعدها الولاعه طارت ناحيه ايده على طول. وبعد كده راح جارح متحكم في كل حاجه في الاوضه، كل حاجه طارت حواليه. كان مصدوم جدا من اللي شايفه، وبالقدرات دي لازم كل اللي يهمه دلوقتي بنته. وراح لمالها ليلى عنده ساحر وبسرعه بدا يظهر له قدراته. واول ما مد ايده طارت طفايه السجاير. ساله الراجل ازاي عملت كده، قال له بعشوائيه ده نوع من السحر. وفي النهار لقى الراجل بنته، بس بنته ما خدتش الموضوع ده على محمل الجد وقطعته وقالت له انت اتعلمت السحر في ال10 سنين اللي فاتوا. بنته حست بخيبه امل من ناحيته وسابته ومشيت. وهو في الطريق للبيت شاف فريق الهدم وكانوا في طريقهم لبيت بنته. الناس بدأوا يجمعوا كل حاجة عشان يسد عليهم الطريق، واستخدموا طاولات وحاجات عشان يعملوا حاجز، بس مفيش فايدة وهم ما كانوش مسلحين ضدهم. وقبضوا على البنت والراجل راح بسرعة عشان ينقذ بنته. وكان في 3 اشخاص اعترضوا طريقه، زق واحد منهم وطيره. رجعت علامات الاستفهام في دماغه تاني، والاتنين التانيين من خوفهم بدأوا يهاجموه. راح ضربهم وطيرهم مرة تانية، ولما ادرك اللي حصل جري ناحية فريق الهدم وبايد واحدة طيرهم في الهواء وراح لبنته بسرعة. الراجل السمين في فريق الهدم مش مقتنع باللي بيحصل، يا دوبك لوح بايده وعلقه في الهواء. وكان في راجل صور كل ده، وجات الشرطه وخدت شويه اشخاص معاه ووراهم الفيديو، بس مفيش دليل ان الراجل لمس جسمهم. الناس ما كانتش مستوعبه ان البطل قوي للدرجه دي. واخيرا صدر براءتهم. الراجل بدا يتحكم في كل حاجه بالليل وطير عربيه فريق الهدم وجمع كل الحاجات دي مع بعضها وبدا يعمل حيطه. الكل اعتقد ان المفروض دوت يبقى امن شويه، وراح رئيس فريق الهدم للبنت دي، وبسبب فشل المهمه مفيش مفر منهم وضربه في وشه لحد ما نزل دم. وقع على الارض والبنت قالت له لازم تنجح المره الجايه. قال لهم ان البطل عنده قوه خارقه. ضحكت البنت وقالت له ان دي مشكله بسيطه. وفي اليوم التاني البطل اتقبض عليه من شخصين وراح اسم الشرطه، والبنت قعدت قدامه وهي كانت مهتمه جدا بقدراته وقالت له انت المفروض تستخدم قدراتك دي لنفسك، واديته بطاقه شغل ولفت ومشيت. واتفق فريق الهدم في الحي التاني مع المسؤولين وكانوا مسلحين بالكامل ومعاهم حفارات وادوات، والناس بدأوا يرموا عليهم مولوتوف، بس دوت ما عملش حاجه. وجهوا الحفاره الضخمه ناحيه الجدار اللي كانوا بيتحاموا فيه وهدموه، والناس كانت في خطر والبطل اتسجن. صوره الهدم اللي كانت على التلفزيون صدمت البطل، وبعدها قفل التلفزيون وحاول السيطره على تليفون واحد منهم وطار ناحيته. والراجل كان غاضب جدا من اللي بيشوفه في البث المباشر للهدم، وفك ايده بسرعه وكسر القفص الحديد اللي كان محبوس فيه. في اللحظه دي ولا كأنه اتحول لشيطان جاي من الجحيم، وفي ثانيه واحده نط من الدور الرابع للارض واتفاجئت البنت من اللي شايفاه. وفي ثانيه واحده طبق العربيه زي ما يكون حته ورقه ونط بسرعه في السماء. ما كانش عارف يسيطر على نفسه ووقف وشاف صوره الهدم وبدا يجري بسرعه جدا. كان اول ما بيلمس الارض العربيات اللي حواليه بتبعد بعيد عنه، واي مكان كان بيقرب منه كان بيحصل فيه فوضى. بيفكرني بهالك في افلام مارفل، وبعد كده اتحول لسبايدر مان وبدا يتشعلق في العماير وبدا يطير في السماء زي سوبرمان، بس ما كانش بارع في المشي يمين وشمال. وكان حريص جدا على انقاذ بنته وطار بسرعه ناحيه مكان الهدم، وعلى الطريق انقذ راجل كان بيقع وجري بسرعه ناحيه بنته. اخترق الازاز ودخل الاوضه. اما الجماعه تانيين من فرق الهدم بداوا يضربوا فيه. في البدايه اتضرب كتير واتعصب لما سمع صوت بنته وبدا يطيرهم. الفيلم قلب هندي هنا يا جدعان، وبدا يطير كل حاجه في السماء وضرب كل الناس اللي ضربوه.
كان في واحد بس اللي مبقي. قال له انا اسف، انا شغال ورديه وبعمل كده غصب عني، وليا اختي في البيت لوحدها، سيبني اروح وننام. وجري بسرعه المكان اللي فيه الهد، وباشاره واحده من ايده رمى كل الناس في الهواء، وبنته كانت بتقع. نزل البطل ناحيه الارض وطار عشان ينقذ بنته، وفي مشهد هادي وصل بنته لبر الامان، وطلب من الناس يعتنوا بيها، وطار ببطء ناحية رئيس فريق الهد. ورجال الشرطة بدأوا يبعدوا عنه ويوسعوا له الطريق، وضرب واحد طياره بعيد وخبطه في الحيطة جامد، ومد ايده وسمح للشرطة انها تقبض عليه، ومشي مع الشرطة ببطء للعربية، والكل كان بيوسع له الطريق في خوف. وده دليل كبير على قوته. هي دي فائدة القوة يا جدعان. بعد 4 سنين افرجوا عنه وراح لبنته، والبنت سامحت ابوها تماما على كل حاجة حصل، وبدأ الاتنين يشتغلوا في متجر الدجاج المقلي، وعاشوا مع بعض حياة سعيدة. وبكده ينتهي الفيلم. وفي النهاية ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وشير كتير. ها، مع السلامة.